العربية. سأبدأ بالحروف الهجائية، وهي 28 حرفا. في هذا الدرس سأتكلم عن النطق بالإضافة إلى طريقة الكتابة. سأبدأ بأول حرف وهو حرف الألف، وتكتب بهذه الطريقة: وينطق ألف آ. يليها الحرف الثاني ويكتب بهذه الطريقة: وينطق باء با. الحرف الثالث وهو تاء تا. الحرف الرابع يكتب بهذه الطريقة مثله مثل الباء والتاء، لكن النقط تختلف أو يختلف وضعها. نكتب فاء ب3 نقط فوق الشكل الذي رسمناه، ويليه الحرف الخامس على ما أظن هو حرف ينطق بجيم، جيم. يليها الحرف نفس الشكل ولكن بدون أي نقطة، وينطق حاء ح. يلي انظروا كيف نكتب الحرف. هناك نفس الشكل بنقطة أسفل هذا الرسم، هنا بدون نقطة، هنا سأضع نقطة في أعلى الحرف. وينطق خاء خ. جيد جدا. يليها حرف دال. انظروا كيف كتبت دال دا. يليه الحرف نفس الحرف لكن به نقطة أعلى، وينطق ذا. حرف آخر هكذا يكتب وينطق راء.
راء را را. آخر مثله لكن بنقطة أعلاه وينطق زا زا. نحن نقول له زي، لكن الأحسن أن نقول زا زا. حرف آخر ينطق سين سا سا، سين. حرف آخر يشبهه، انظروا طريقة كتابته، وثلاث نقط. شين ش ش شين. حرف آخر يكتب بهذه الطريقة، انظروا كيف نكتب. هذا حرف الصاد ص ص. هذا يسمى أو ينطق ص، هذه مشددة ص ص، هذه سهلة ص ص ص. حرف بسيط نطقه، هذا نضخمه ص ص ص ص ص ص. يليه الحرف الذي يسمى نفس الشكل فقط لديه نقطة أعلى، ويسمى ضا ضاء ضا. حرف آخر حرف الطاء طا طا طا. حرف آخر يكتب بهذا الشكل، لديه رقبة نقطة وينطق ضا ضاء ض ض. لدينا ضا، لدينا ضا مفخمة ضا. حرف آخر يكتب بهذا الشكل، انظروا كيف. هذا يسمى حرف العين ع ع ع. حرف آخر نقطة أعلى يسمى أو ينطق غين غا غا غا. هذا اسمه عين، هذا اسمه غين غا غا. حرف آخر انظروا دائرة بهذه الطريقة ونقطة فوق، يسمى هذا الحرف فاء
فا فا فاء فا. حرف آخر دائرة نقطتان فوق يسمى قاف. قا قا قا. حرف آخر لديه كتابتان القليل من يكتب بهذا الشكل واسمه كا كا كاف كا. لديه رمز آخر الأغلبية يكتبونه ويرسم أو يكتب بهذه الطريقة كا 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 كا. حرف آخر يكتب بهذه الطريقة ويقرأ لام لام وينطق لا لا لا. حرف آخر انظروا كيف يكتب حرف الميم ونطقه أو غنته ما ما ما. حرف آخر الفصيلة التاء والثاء لديه نفس الشكل لكن بنقطة واحدة نقطة واحدة ويقرأ نون نون نطقه نا نا نا. نأتي إلى حرف آخر ويكتب على هذا الشكل انظروا حرف الهاء ها ها. حرف آخر انظروا كيف يكتب حرف الواو وا وا وا. وآخر حرف في اللغة أو في الحروف الهجائية هو هذا الحرف انظروا كيف يكتب ياء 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 يا يا. وهو آخر الحروف الهجائية وعددها كما قلت سابقا 28 حرفا. سأعيد قراءتها كلها من الأول ألف أ باء با تاء تا ثاء ثا جيم
ج حاء ح خاء خ دال دا ذال ذا راء را زي زا سين سا شين شا صاد صا ضاد ضا طاء طا ضاد ضا عين ع غين غا فاء فا قاف قا كاف كا لام لا ميم ما نون نا هاء ها واو و وأخيرا ياء. أرجو أن ينال إعجابكم طريقة عرض هذا الدرس وأن تستفيدوا منه. أدعوكم لضغط زر الاشتراك لتشجيعي على القيام بدروس أخرى في هذا المجال، وشكرا لكم.